عليكم ماما. شوف هذا يعني السلام في يعني سمسمة مار سيستم أنا سمسمة إمارة سيستم زين. اليوم أنا والله عروس عند بيت قدام ناس مال شعبية كله مال شعبية زيادة ناس زيادة نفر مني كم نفر يعني واحد مرة ثلاثة يعني واحد مرة 100 200 كم مرة يزكي على طول يزكي يعني كله زي سلبي سيفنا ماي يعني الحين زي شوية بعدين كله يعني يجي نفر زين. هذا في قدام بيت سوق يعني قدام بيت يعني برا سمسم أنا باب برا هذا نمونة زين. هذا شوف مظلة كيف هذا شوف كبير مظلة صدوا ماما صدوا سلام بابا موزة مير إن شاء الله سو كل نفر السلام ماما.